ننتقل من حصار فاضل الغضبان إلى صاحب الحصار بهمومه، الشاعر الرائع أحمد العراقي. طفين الجرن، طفين الجرن، طف كربلة وعباس، يوم وداع زينب لمن ودعها، أنا الخليت زينب حد رقصت تنام، وعلى تلتم الدنيا وما تطلعها، أنا الحومة تعرفني من أغضب على الجيش، بكثر نقل الحوافر روس أقطعها. أنا الخليت زينب حد رقصت تنام، وعلى تلتم الدنيا وما تطلعها، أنا الحومة تعرفني من أغضب على الجيش، بكثر نقل الحوافر روس أقطعها. شاف الحومة جاعت مد سفرته السيف، شاف الحومة جاعت مد سفرته السيف، معذب ما يردها وجثث شبحها، شالع روسهم، شالع روسهم من الجسد عباس، مثل ما حيدر البيبان شالعها. امس على القنطرة رادت الدنيا تطيح، هوت بس كلبت بطراف اصابعها. امس على القنطرة رادت الدنيا تطيح، هوت بس كلبت بطراف اصابعها. متوهمة الشريعة، متوهمة الشريعة تحجبت بالجيش، قبلها القنطرة العباس فرحها. يا هالشاف زينب من مشت للشام، يا هالشاف زينب من مشت للشام، بنقطة قصة العباس قبحها بالعباس. أسولف واسمع العباس من تكتب علي حط زينب المطلع، ولا تكتب عطش مر بضم العباس، حط حسين يم من اسمه راح اشبع. بالعباس اسولف واسمع العباس من تكتب علي حط زينب المطلع، ولا تكتب عطش مر بضم العباس، حط حسين يم من اسمه راح اشبع. توني تحضرت والجيش كان بعيد، واسمع صوتهم طب حيدر الانزع، شموا ريحتي من بعد 7 اميال، ومن 4 جهات برعب قمت اطلع. دخلت المعركة دخلت على الصفين، ومثل نزع المحابس روس قمت انزع. دخلت المعركة دخلت على الصفين، ومثل نزع المحابس روس قمت انزع. وسيف الما فحط شد راية العباس، ما يخدش جرح بالروس ظل يقطع. القاع تفطرت مو من عطش من جوع، وصكت من كثر ما بالجثث تبلع. خبر جابوا الزينب طاح راعي الجود، شلون يطيح اخوي بهاي ما اقنع. مختبصل طفوف وسيف يردم سيف، وفرزن طقت اخوي والهجا يسمع. مختبصل طفوف وسيف يردم سيف، وفرزن طقت اخوي والهجا يسمع. وطتهم دليل واشرت عالجيش، مبين سيف اخوي بلا شمس يلمع. وطتهم دليل واشرت عالجيش، مبين سيف اخوي بلا شمس يلمع. بنص المعركة واشتاق للايتام، وظلت على الخيم عين القمر تدمع. ما رد للخيم شي ذكرياته وياه، بوقت ماكو صور الهم صور طلع. درع راسك، درع راسك تفطر لان راسك حار، اذا حتى الحديد وياك ما ينفع. لذلك على الارض تلقى الطيور اشلاه، شي نارك بقت سابع سمة تلسع. سلام.